دانا جبر حوالي 15 سنة بالدراما واكثر، مشان ما نحدد. طبعا وقت كان عمرها 7 سنين بلشت بالدراما دانا، مشان العمر يعني هلا 22. ايوه ايه 22. فكرت، ايه. عم بحسب لك اياهم. okay. مؤخرا شفناكي ببطولة اللي هي كانت الوشم. لا حرام عليك. بطولة عم نحكي. ليه سنة أولى زواج شو؟ لا هذا لحاله له فقرته ضيقة. جرح الورد. جرح الورد، بس سنة أولى زواج له فقرة لحاله. ايه بس الوشم له حالة خاصة بالبطولة. والله كلهم يعني له حالة خاصة بالبطولة دانا. ايه كان فيه شيء مميز للأمانة. شو بدك ايهام؟ شو بقول لي شو بدك؟ هو ما حيسألني أسئلة دراما؟ لا بس هيك. بس ما كان له حالة خاصة؟ أكيد هو كان كله حلو، أنا حاببته كثير. طبعا أكيد تحية لأبطال العمل الشباب خصوصي، وأكيد لكل كل مين كان بالعمل. خلينا ثاني أكيد. ضربة. ما حددتها؟ هلا ثاني ضربة إلك. من حظي رح أضربك.